مليون ليرة. بسم الله. وقالب هالكيك اذا بيخلص معك بدقيقة ونص تاخذي المليون ليرة وبتمشي. لا يا زلمة، شو مليون؟ شو مليون؟ شو اعطيك مليار؟ لا مو لهالدرجة، بس مليون ودقيقة ونص كمان. انت ما صعبة، شو بدي ربحك مليون ليرة؟ تعي كلمة، تعي كلمة. صلي على النبي، مليون قليل. بربحك موبايل، والله العظيم بربحك بس موبايل. دقيقتين. يا ستي ودقيقتين. موبايل ها؟ موبايل ودقيقتين. أكيد. والله تربحي موبايل، ومعنا موبايل اخذينه لغير برنامج، والله لربحك اياه. طيب يلا. جاهزة؟ طيب يلا. قولي بسم الله. يلا. تذكري انه كل عضه بتطلع لها قيمتها شي 200,000 ليرة هلا. بسم الله. بس يا قولي اوبا. صلي على النبي. اللهم صل على النبي. روحي في اوه، روحي فداك يا حبيبي. يلا. شو ها؟ جاهزة؟ يلا. قولي يا رب، روحي. يا جماعة شو هاد يا جماعة؟ ايه ما شاء الله عليكي، ما شاء الله عليكي. مالك اكل من انت وصغيرة. شردق من عينك، صلي على النبي. عين الحسود فيها عود على قامتي. صلي على النبي قولي يا اللهم صل على النبي. بدي على قامتي انا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وينك يا ابو العبد؟ متجوزة؟ يا عباط والله كان في بالي عريس لقطة، بس ما في طيب نصيب. وينك يا ابو العبد؟ اخ. اي ما شاء الله، الله الله بالعمى ضربك. شو شو بسم الله حولك. هلا يا جماعة لساتها ما تجاوزت نص دقيقة وخلصت نص الآلة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، والله حتى ما عم تضطر تضطرينا بالعصير. انا عم هوينك مشان الدبان تكرم. صلي على النبي، خلص ايمان خليني اعرف اكل يا زلمة. انت هيك ما عم تعرفي تاكلي؟ لا. قولي عينك يا ابو العبد، عينك يا ابو العبد، وينك؟ والله ماني عامل حسابي يا جماعة 1 بالمليون انه تطلع ربحانة الموبايل. باقي لسه معك دقيقة. يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يا جماعة عم تمعجنها للكيكة، عم تمعجنها للكيكة مشان تفوت معها بلقمة واحدة. شو ها؟ بسميكي ام العبد، ام شو يا حضرتك؟ ام شام. الله حيو ام شام عمي، احلى ام شام والله. كش كش هالدبانات نعرف ناكل. كلي لك وحده بالغلط ام شام، والله ما حتغصي فيها. لا انت لازم تزود لي 10 ثواني، عم تضحك. رح زود لك 10 ثواني. والله ام شام يا جماعة اليوم كسرت قانون الجاذبية كله، بدي اياها تتحدى ابو العبد. يا لطيف ام شام، لا تقولي يا ام شام تعمليها. على فكرة ما شاء الله عليك، يعني صحيح عم تاكلي بس يعني بتهني هيك اكلك فرفوشة. ام شام باقي معك 20 ثانية ام شام. صلي على النبي. اللهم صل على النبي، روحي في النبي. في 10 ثواني كمان. في 10 ثواني امرك، ما في رحلة شيء، مصحصحة لكل شيء. اوه اوه ايه فوتيها على تمك، رح لحقي لحقي فوتيها كلها. اوه اعطينا الموبايل. هي كيس محاري، هاي الموبايل. انا مصدوم يا جماعة من الشيء اللي شفته. شلون هيك خلصتي قالب الكيك بدقيقتين بس؟ يعني بكفي رح المشفى من عينك، مالي اكله. انا مشفى والله، المشفى حتهرب. شايف مالي اكله. لا مالك اكله، انت ليش هيك مو اكله؟ صاير معك حاله نفسية مخليتك مو اكله؟ ام شام انا كثير انبسطت فيكي، مبروك عليك الموبايل. انا حابب اعمل معك تحدي، عندي واحد خرج هيك تتحديه ويطلع شغله سلطنة هيك براسي. ابو العبد ما عم يروح من بالي. ابو العبد جاهزة تتحدي؟ شو فيها غير الموبايل؟ مليون ليرة تحديات ابو العبد، نحن هيك بنسق عنا، منيح المليون مو سيئة. خلص بنتابعه. اتركيني انا هيك اصفن بهالصدمة اللي انصدمتها، روحي ميسرة ام شام، انتبهي على شام. مبروك ام شام. الله يبارك فيك. عيديها مو محسوبة ام شام. بكره مع ابو العبد. شو هاد يا جماعة؟ باي.